السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شو اخباركم؟ وياكم اخوكم بيجي. اليوم فيديو شوي مميز وغريب بنفس الوقت، لان راح تصير طفرة عميقة بالقناه، يعني راح يتغير بعض المحتوى بالقناه، راح تغير بعض الاساليب اللي كنت استخدمها. بالحالتين انتم يعني ما تهتمون بهاي السوالف، تريدون فيديوهات crispy يعني، وان شاء الله جايتكم، يعني تعرفون يعني. بس overall ان شاء الله هذا الفيديو يكون قصير وحلو. قبل لا يبدا المقطع، مني سامع بتطبيق اسمه امينو؟ ما ادري نصكم يعرفون. عطلت حسابي مال الفيسبوك قبل تقريبا كم اسبوع، وبديت استخدم الانستغرام والسناب شات اكثر، فشفت فيديو امين حسين اللي سواه مال جينيس، ما ادري، ما اتذكر عنوان الفيديو شنو، بس حكى على تطبيق امينو مال فيفا. فحملت التطبيق الرئيسي اللي هو بيه منتديات وهالسوالف، وقدرت اسوي منتدى. تلقى الاف والاف من المنتديات، شي تريد موجود. هذني اجدد المنتديات، مثلا اكو Rocket League عرب، اكو كرتون، Overwatch، اللاعبين Overwatch، الرسامين، مثلا اكو منتدى مال الفن والرسم، العاب الكترونيه، Clash Royale، Minecraft، يعني الاف الاف من المنتديات. واذا عندك منتدى محدد مثلا تريد search تسوي له، من فوق بس دوس search، ابحث على المنتدى اللي انت تريده. مثلا راح ابحث على منتدى احبه انا شخصيا، يعني المهم راح نطب يعني مثال، نشوف مثلا منتدى الفن والرسم مثلا. مثل ما تشوفون اكو description للمنتدى، اذا تريد تقراه اقراه، واذا عجبك المنتدى تقدر تفوت المنتدى بكل سهولة وتفوت تشوف الفن العربي. مثل ما قاعد تشوفون اكو رسامين دي يرسمون مثل ال fan art للشخص، والحلو انه انت تقدر تنشر هم بالمنتدى. فاذا انت رسام مثلا او شيء تقدر تدخل المنتدى وتشارك ويا الناس الرسمات مالتك او ال fan art مالتك الشخص. واكو شات عام اذا مثلا الرسامين ينجمعون او شيء. هذا بكل المنتديات، يعني كل منتدى له ثيم خاص له. يعني شوف اكو هواية public chats، هواية public chats تقدر تفوت، واذا عندك استفسار الواحد من عندهم، عندك يعني اسئلة عامة تخليها بالاسئلة والاجوبه والناس يجاوبوك. اذا عاجبك تسوي منتدى، اكو تقدر تدوس create وتحمل البرنامج ال ACM اللي هو تسوي منتدى مثل ال page manager اللي على الفيسبوك، بس تسوي لك منتدى خاص وتديره عن طريق هذا البرنامج. المهم خلينا نروح الملخص الفيديو. سويت منتدى اسمه BG on YouTube، شوفون هالبوتيت هاي قاعد. نشرت post على الانستغرام على المنتدى مالتي، بس ما حد join يعني، بس ذولا. بس ذولا الواحد اثنين ثلاثة أربعة خمسة، الخمسة كبار متابعين حقيقيين. حتى باع follow سويت لهم بقى follow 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 follow، شوفوا كلهم، يعني ذولا أول خمسة طبوا بالمنتدى مالتي. المهم هذا المنتدى مالتي انا راح انشر الفيديوهات مالتي، راح انشر مثلا فد update معلومات. هاي السالفة راح تفيدكم. اكو public chat، اكو Q&A، اذا عندكم سؤال مثلا استفسار عني ادخل هنا اسأل اي شيء وراح اجاوبك. الكل اللي يكتبون بالكومنتات بيجي متكبر، بيجي ما ترد على التعليقات، بيجي kill yourself. بس هنا انا راح اقدر اجاوبك لان فد شي تقدر تقول منظم. اذا عندك استفسار، سؤال، اي شيء، ادخل للمنتدى، ادخل الفرع ال Q&A، اكتب السؤال مالتك I will answer it. اذا تريدون تنزلون التطبيق تروحون على App Store تكتبون امينو. اذا ما بيك حيل تكتب هذا الشيء، اكو رابطين بال description جوا يوديك رابط مباشر لل App Store او لل Google Play، يعني ما يحتاج تكتب وتتعب روحك، بس دوس على الرابط يوديك لل platform. هذا كان الجزء من الفيديو عن تطبيق امينو، وهذا الجزء عن ما ادري صراحة. تقريبا هذا الفيديو 90% اريد اسألكم سؤال، شو تريدون؟ يعني اكو هواي ناس قالوا لي شنو رايك تنزل قصص مثل مثلا كيف انطردت من المطار، الفيديو عجبكم كلش، او تريدون فيديوهات cancer يعني مثلا react لشي وحش عليه مثلا، او تريدون مواضيع مثلا افتح موضوع واظل احكي بيه مثل هذا الموضوع اللي دا احكي بيه هسه اني، فيعني inception. sound effect، لازم ينحط sound effect على مود ما ابين awkward يعني. هسه بديت احس انه وصلت level ثاني، يعني كنت ماخذ الوضع هيجي شلون ما كان، انشر فيديو كل شهر، كل اسبوع، بس حاليا بديت احس بمسؤوليه. يعني كنت قبل ما اتعامل ويا شركات، كنت ما اسوي اعلان لاي احد، بس هسه بديت احس بقيمة هذا الشيء. يعني اغلب الناس يضوجون من واحد يسوي اعلان، من واحد يسوي اعلان لفد شركة او شيء. فمن اوقات انت من تشوفني اسوي اعلان قول غلس، حتى اذا الفيديو كان مو بذاك المستوى، حتى اذا الفيديو كان شوية مونتاج شوية cancel، الفيديو قصير، الفيديو طويل، بس خلي ببالك انه الفيديو الجاي ان شاء الله احسن. يعني مو تشوف فيديو واحد مو زين unsubscribe، dislike، فشار بالكومنتات، سبني وسب عشيرتي وسب كلهم. يعني انا عندي هواية فيديوهات فاول، هواية فيديوهات زباله، انا ما دافع على نفسي. هسه راح يجيني واحد بالكومنتات ظريف يقول PG فيديوهاتك كلها زبالة XD. سلم حدك. نرجع لموضوعنا. اذا تشوف فيديو ما حلو غلس، ان شاء الله الفيديو الثاني راح يكون احلى. حتى اذا هذا الفيديو كان cancel، اعرف الفيديو الثاني راح يكون احسن منه. من يريد اسوي لكم giveaway على هاي، اوقعها واعطيكم اياها giveaway. نرجع لموضوعنا الثاني. شو تريدوني انزل؟ اكتبوا لي بالكومنتات شو تريدون يا نوع فيديوهات. الفلوجات راح تكمل، يعني ان شاء الله راح اكمل الفلوجات لان شكلها عجبتكم و انا هم عجبتني صراحة، يعني كلش. يعني ان شاء الله اشتري معدات ثانية، راح اشتري درون من هاي اللي تطير، واسمي الفيديو مثلا اكبر طيارة وصلتني من فلوس اليوتيوب وهيك شي يعني. خلاص هذا الفيديو كان شوية cancel، بس ال vlog الثالث والاخير راح ينزل بعد ان شاء الله هاليومين، بس اريد بعد اضبطه. المهم هذا كان المقطع، لا تنسون تتابعوني على الانستغرام، سناب شات، they are here، تابعوني. ترى ما استخدم اي social media غير ذني، بس ذني انستغرام وسناب شات. تابعوني وسووها giveaway. This. وما دام تابعتوني على انستغرام راح اكافئكم. شوف هذا الفيديو، هذا هنا، هذا الفيديو من شافته فد شركة جتي اعطتني فلوس، قالت لك سوي لنا اعلان.